مساء النور غالياتي، واش راكم لاباس؟ نتمنى يلقاكم الفيديو نتاعي بصحة وعافية. أنا راني لاباس والحمد لله. والله توحشتكم، ليكم غيبة. وكيما تعودتوا عليا قبل ما نبداو في الروتين تاعي نبداو بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. نتمنى تسمحوا لي على الصوت نتاعي، راني مريضة في حالة بصح قلت غير ندير لكم روتين هكا تحفزوا معايا. كما شفتوا في بداية الروتين راني مريضة مقريبية في حالة، شربت الدوا نتاعي وزيد شربت كاس تيجان سخون، دخلت تحت الزاورة كملت قعدت شوية العشية أنا قضينا نوض باه نفرز دي القضيان هذاك، حتى لازم الواحد يكون مريض لازم يدور لدارو. كانت غايبة عليها شوية والكوزينة بعدا ولادي يبقوا ليها نهار تلقاها بحالتها حالة، فأنا فرزت القضيان نتاعي. قضيان أسبوعي حاجة بسيطة، شرينا شوية كويس شوية جناح عنب تاع جناح اليوم كي شريناهم قلت غير ندير لكم الوصفة تاع البرغل. خدكم فرشت القضية يعني حطيت كل حاجة في بلاصتها. هنا شناوح بديت نغسل فيه نقي فيه من ناحية لهم هذوك الزبارتين نحيهم بلوحد ومن بعد نشوطهم. ليا البنات راني مريضة في حالة بس والله توحشتكم معكم خواتاتي، قلت والله غير نطلع عليك هكا ما نغيبش عليكم وتنساوني. البنات اللي راهم معايا نقول لهم مرحبا بكم، الدار داركم كيما متعودين عليا، شرفتوني ونورتوني. واللي جداد نقول لهم نتمنى تشاركوا معايا في القناة وما تبخلوش عليا، ما تبخلوش عليا بهذاك الجام وهذاك التعليق شباب كتحفزوني. والله غير راني نتابع ندير لكم روتينات ونتمنى تدعموني. خطرات والله نقول بالك ما نعرفش نهضر، بالك روتيناتي ما عجبتكمش حتى بسيطة. المهم نتمنى تشاركوا معايا فضلا وليس أمرا. أنا نقيت بكويس كيما قلت لكم المرة اللي فاتت، أنا نحيولها من الجلدة نقيتها قسمتها ونحيلها من هذوك الزوائد وكال ونحيلها من الجلدة. واش البنات كاشينو كاشي فالج كاشي ريح، حنا رانا معنو ومنو دارت حالة، اللهم اجعله غيثا نافعا. ناخدكم حاجة كنحطها في الفرن نشوطها كما جنحت نكعدها راح نحمرهم راح نحمرهم في المقلاة الهوائية نشوطهم بعد نحملهم هذاك الريش نتاعهم ونغسلهم مليح. كي حمرت شوطتهم كملت غسلت الطابونة، من بعد كملت غسلتهم حتى هما الكويس حطيتهم في الماء شوطو مليح نحملهم هذاك الشعر هذاك الريش. بعد قسمتهم لازم يتقسموا. أنا نحب نقسم بالك كاين يحب يخليهم هكاك أنا نقسمهم كل واحد بالطريقة نتاعو كيما نقولو عجوجتي كل واحد وطيابو كل واحد وكيفاش متعود البنات المهم تعود الصحة. كيما قلت الصباح لعجوجتي قلت لها والله ما غلطة داك اللي قالك الصحة يا عدوة مداعا، والله حكمتني لا قريب الصباح والله نوض سيق بالسيف. أنا غسلتهم مليح وخليتهم في الماء والخل والملح ومن بعد نشللهم مليح ونخليهم يقطروا. وهنا راح ندير ناخدكم راح ندير هذيك الخلطة اللي راح نحط فيها هذوك جناوح باه يدوهم بنا. درت شوية زيت مغرف سمن مغرف بصلة
طماطات، بورق طماطم، ونحب أنا ندير مايونيز. بالك راح تستغربوا منها بصح شريوها يا البنات ورجعولي بالخبر، وأنا درت دبس الرمان، واللي ما عندهاش تبدلها ب10 قارص ولا مغرفة صغيرة نتاع خل. هنا درت ثوم بودرة، كركم، راس الحانوت، فلفل حمر، فلفل كحل، والجبيس تاع الدجاج، فلفل كحل، وخلط كلشي ونحط هذاك جناوح فيها. هي كيما ما نكذبش عليكم هي اللي راني ما اعتمدتهاش مع جناوح ولا ليكويس ولا دجاجة بعد، هذه هي اللي نديرها. البنات اللي ما معرفينش يديروا المايونيز يسيوها ويرجعوا لي بالخبر يزيد لها واحد البنة ما شاء الله. مرات ما نكذبش عليكم ندير حتى فيها الحليب، ماشي الكذب، ما يكونش عندي حياء طبيعي ندير فيها الحليب، نخلطها مليح مليح، ما كانش كيما كيتخلط بيدي ندخل فيها مليح مليح، ونزيد ما قلتلكمش لازم تسقطوهم بالموس باه ما تدخل فيهم هذه ندخل فيهم الخلطة مليح مليح، من بعد حطيتهم في بورطمونجو قفلت عليهم خليتهم يرتاحوا شوية، ومن بعد وليت عندهم وحطيتهم أنا في المقلاة الهوائية. بالنسبة للأخت اللي قالت لي على السلبيات تاعها والإيجابيات تاعها، نقول أنا ما عنديش بزاف ملي شريت، عندي واحد بلاك الشهرين ملي شريناها، ما نكذبش الدجاج طيبو ما شاء الله. وثاني اللي عجبتني فيها مليح مليح عجبني الفلفل، صح تقليه ما شاء الله، عجبني البوراك تاني ديره ما شاء الله. البطاطا ما نكذبش أول مرة ما عرفتش كيفاش يطيبوها، حطيتها ديريكت فيها ما ما عجبتنيش، ما جاتش طيبة مليح. ومن بعد كذبش كي سقسيت وكلشي قالوا لي لازم البطاطا قبل نحطوها شوية في ماء سخون ومن بعد نقطروها ونخليوها تنشف مليح مليح، ديري لها رشة نتاع الملح تاع زيت وتحطيها طيب. ونكتبش عليك اللي يقدر يشريها يشريها، اللي ما عندوش ربي يرزقه ان شاء الله. انا قلت لكم درت برغل درت 2 كيسان غسلتهم مليح مليح وبعد صفيتهم وخليتهم يقطروا. وهنا درت مغرف زيت وشوية سمن خليتهم ذابوا، درت قصيت بصلة قصيتها رقيق ونخلطها مليح مليح حتى تذبال. بنات البرغل يحتاج الماء سخون، لازم يكون مغلي بزاف، راكم تشوفوا وين حطيت الماء يغلي مليح. ونزيدو فلفل حلو، اللي عنده فلفل ألوان يدير، كيما أنا كان عندي غير فلفل حلو. هذا هو قلت لكم الماء لازم يكون مغلي بزاف. درت قلت لكم فلفل حلو حتى هو نخليه مليح مليح حتى يذبال، وثوم راس ثوم كان عندي في الكونجيلاتور جبدو حطيته حتى هو معاه، نخليهم مليح مليح حتى كي يذبالو. ومن بعد ندير هذاك البرغل اللي غسلته، قلت لكم لازم يقطر مليح من الماء، نبقى نخلطو لازم يتشرب مليح هذيك الزيت والسمن، لازم الحبات نتاعو يتغلفو مليح مليح، تبقاي تخلطي مليح حتى يتشربو، بعد تملحيه وتداويه. البنات نعتذر منكم كامل، نتمنى تسمحوا لي إلا ديرونجيتكم بالصوت نتاعي. درت ملح فلفل كحل وراس الحانوت شوية كروية مغرفة طماطم، تخلطيها مليح مليح كيما الروز، نمرقو كيما الروز. كل 2 كيسان نسيت نقولكم الطماطم لازم تخيري حبة اللي تكون شوية يابسة، متجيبيش هاذيك اللي طرية وتذوب. خلطيهم مليح مليح حتى كي يتشربو، قلت لكم هاذيك
تشربوا هذاك السمن والزيت، وتزيدي فيها اللي تزيد لبنة هي هذا النعناع اليابس، نعناع يابس تديها ساكة بين يديك وديري، ونمرقوه عادي قلت لكم كيما الروز، كوم 2 كيلات نتاع برغلي قبلها 4 كيسان تاع ما، ونغطي عليه ونخليه يطيب على نار تكون قليلة، ها هما الجنحين هنا درتهم طابو لازم نص طياب تنحيهم وتقلبيهم باه يزيدو يطيبو من الجهة الأخرى، هنا هما كملوا طابو، قلبتهم برك باه يحماروا، تحمر ما شاء الله ما نكذبش قلت لكم درت فيها جناوح، درت فيها ليكويز، طيبت فيها بوراك، درت فيها الفلفل شويتو وطماطم درت فيها حميص ما درتو حميص، درت فلفل مقلي خرجتوه المرة اللي في الفيديو اللي فات نتاع كي كنت صايمة، هنا البرغل هنا مازال ما شربش الماء نغطيه ونخليه لازم حتى كي يشرب مليح مليح ومن بعد تخلطوه، هنا بعد ما طاب تغطيه وتخليه يرتاح مليح، هما الجناوح بعد ما طابوا واش تقولكم طيب ما شاء الله، البرغل جا متفتت على حبة مزربع على حبة، الجناوح كلكم طابوا لي ما شاء الله، شي نهار ندير لكم فيديو خاص عليها، وهنا بالنسبة لهذه درت هنا خلطة اللي مريضة تاع السعلة تاع صح ضربة ديري ندير مغرف زبدة مغرف عسل حرة، البنات اللي لحقت هنايا نقولها ما تنساو تدخلوا ليا بالجيم والكومونتير، ونتمنى تشتركوا في القناة نتاعي كباه تكبر قناتي، ودكم نحطوا هيك الزبدة ومغرف عسل نخلطوهم نحطهم فوق النار حتى يذوبوا، من بعد نضيفوا فوقها هذاك سميتو قرنفل طيب حنا نقولوا له يكون ملحي، نزيدو فيها القراص، نزيد شي حامضة فيه حلوة بصح ما نكذبش ترطب لك صدرك صح، البنات اللي لحقت هنا نقولها سمحوا لي على الصوت نتاعي، ونتمنى تشتركوا في القناة نتاعي، ودمتم بأمان الله وحفظه، المهم نقول لكم خلطوا هذه سميتو الخلطة تخلطوها مليح مليح حتى كي ينسجموا المكونات، تشربوها لازم قبل ما ترقدوا تشربوها، وما تشربوش موراها الماء، لازم كي تشربوها ما تشربوش موراها الماء، باه تجيب نتيجة، أنا ما كنتش ديروها حتى الولاد الصغار، المهم نقول لكم في رعاية الله وآمانه وحفظه، شكرا.